السلام عليكم. مرحبا بكم مجددا فيديو جديد من سلاسل نجاح. مرحبا بكم. الآن عندنا تتمة ديال الموديول ديال thermodynamique les équations d'état d'équilibre et coefficient thermoélastique. هذه هي البارتي اللي غنشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو اللي غادي نشرحو فيه كيف ما قلت équation d'état d'équilibre ديال système et coefficient thermoélastique. نبداو بليكواسيون d'état du système. هاد ليكواسيون هادي معرفة باش معرفة ب اف دو بي في تي كتساوي لينا زيرو. اف علاش دو بي في تي؟ لان بي و في و تي هما لي غروندور اللي غادي نقراوهم ان شاء الله هاد العام في الترموديناميك. اما ايكال زيرو ولا كتساوي زيرو هادي هي الوضعية التوازن اولا ليطا ديكيليبر. مزيان. هاد لا فونكسيون هادي نقدروا نعوضوها بواحد من هاد المتغيرات اللي فيها بي ولا في ولا تي، ولكن يكون ديبون بالاخرين. مثلا بي دو في اي تي، يعني بي اون فونكسيون بفي و تي، يعني هاد الدالة بي المتغيرات اللي فيها هو في و تي. هاد الدالة هادي او هاد ليكواسيون هادي لا ديفيرونسيال ديالها دي بي. هاد دي بي اش كتساوي لنا؟ هي دي رون بي على دي رون تي افيك في كونستانت، او لا دي رون بي على دي رون تي مع في كونستانت زائد اشنو؟ دي رون بي على دي رون في. سينا هنا ما درناش تي تي حيت الا ديريفينا بارابور ا تي، ولكن درنا دي رون تي خصنا نكتبو هنا دي تي ضروري. دي رون بي كيف ما قلت على دي رون في، هنا تي لي كونستانت اذا دي في. بنفس الطريقة غنديرو في اون فونكسيون دو بي و تي، يعني كيف ما قلت دي في اش غتساوي لينا؟ غتساوي لنا دي رون في على دي رون تي، في هاد الحالة بي لي كونستانت دي تي زائد دي رون في على دي رون بي، في هاد الحالة دي لي كونستانت دي بي. بنفس الطريقة اشنو؟ بنفس الطريقة عندنا تي اون فونكسيون دو بي اي في، ونفس الطريقة حتى هي دي تي اكسيتيرا، يعني نفس الطريقة كنستعملوها فيهم ثلاثة. كتبوها حتى هي، يعني دي تي كتساوي لينا دي رون تي لا دي رون في، حسن جدا، لا افيك الحالة شنو؟ بي هي لي كونستانت دي في. كيف ما قلت هذا اللي كنديرو دي رون هو اللي كنضربو فيه هنايا زائد دي رون دي رون تي على دي رون بي. هنا شنو اللي كاين كونستانت؟ في. حسن جدا، تي بي. راكم متبعين معايا مزيان. الان غادي ندوزو فين؟ غندوزو لي كوفيسيون تيرمو الاستيك. ثانيا كوفيسيون تيرمو الاستيك. شنو عندنا في هاد لي كوفيسيون هادو؟ في هاد لي كوفيسيون هادو غادي نشوفو ثلاثة ديال لي كوفيسيون. عندنا الفا بيتا اي سي دو تي. الفا كنعرفوها باش ب 1 sur v دي رون في sur دي رون تي، في هاد الحالة بي كونستانت. اولا هاد الكوفيسيون اش كنسميوه؟ لو كوفيسيون دو ديلاتاسيون، يعني كوفيسيون كويف دو de dilatation وفي هاد الحالة A P كونستانت. الثاني هو بيتا اللي كيساوي لنا 1 sur P دي رون P على دي رون T، في هاد الحالة في كونستانت.
باش كنفرقو ما بين الفا وبيتا سهله، كنبدلو بلاصه في كنديرو بي. يعني هنا عندنا في غنديرو بي، عندنا في غنديرو بي، عندنا بي غنديرو في. هذا كيتسمى لو coefficient d'augmentation de pression. Le coefficient coef d'augmentation de pression أو لا زيادة الضغط. d'augmentation de pression في هذه الحالة à volume constant. قالينا الاخر اللي هو xi de t أو لا le coefficient de compressibilité يعني xi de t أو لا le coef de compressibilité. هذا كيفاش كنكتبوه moins 1 sur v à dérond v sur dérond p à t constante. مزيان، هذا le coef يعني coefficient de compressibilité. compressibilité isotherme. فاش كنقولوا isotherme شنو كنعنيو بها؟ T égale constante أو T كتساوي لينا constante. مزيان، كيف ما نعاود لكم xi de t كتساوي ناقص واحد على v ديرون v على ديرون p avec t constante يعني t ثابتة. هاد لو كوفيسيون كتسمى لو كوفيسيون دو كومبريسيبيليتي ايزوتيرم. علاش ايزوتيرم؟ حيت تي كونستانت. مفهوم مزيان. دابا الان شنو غنديرو واحد تمرين تطبيقي بسيط. اكزامبل مثلا، اكزامبل هاد ليكزامبل كيتحط بزاف في لي زيكزام. مثلا كيعطيوك بي في تيكالا ار تي زائد بي افيك شنو؟ بي كتساوي لنا كونستانت يعني بي ثابته. في هاد الحاله هادي كيقول لك شنو؟ كيقول لك كالكولي الفا اي بيتا اي كسي دو تي. حنا نكالكوليو الفا بيتا ونفس الطريقه هي لا كسي دو تي، نفس الطريقه بلا ما نطولو. اذا الفا الى رجعنا الالفا شنو هي 1 sur v dérond v sur dérond t avec p constante. يعني شنو خصنا نلقاو هنا؟ خصنا نلقاو v يعني v اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا ار تي على p زائد b على p. هاد بي اللي عندنا هنايا نديوها للجهه الاخرى. الا مشات للجهه الاخرى عندنا هنا الضرب غتولي قسمه. فهم هاد القضيه مزيان. اذا هادي كيف ما الى رجعنا الكوفيسيون الفا اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا 1 sur v dérond v sur dérond t avec p constante. يعني p كنعتبروها كونستانت. اذا p constante، اذا p constante وحتى b هنا كونستانت. اذا هاد v اش غنديرو لها؟ غنديرو لها dérond v sur dérond t. dérond t اذا غادي هادي غنديروها r t sur p زائد b sur p نديريفيوها بارابور ا تي. بطبيعة الحال ربي كنعتبروها هنا كونستانت. مزيان. اذا هنا درنا ديرون في سور ديرون تي اش كتساوي لينا عاوتاني ديرون في سور ديرون تي اش كتساوي لينا. هنا غنديريفيو بارابور ا تي. يعني هنا عندنا ار تي سور بي، ار كونستانت بي كونستانت. اوتوماتيكمون عندنا هنايا غنديريفيو بار تي. اذا اش تبقى لنا ار سور بي. هنا بي على بي ما عندنا حتى شي تي. اذا غنديريفيو ما غتبقاش. اذا غتبقى لنا ار سور بي. مفهومه مزيان. مزيان. اذا باش غنلقاو هذاك لو كوفيسيون اللي كنقلبوا عليه خصنا نقسمو على في. اذا غنديرو 1 sur v هنايا وغنديرو 1 sur v هنايا هي r sur pv. هذا هو لو كوفيسيون الفا.
الآن غادي ندوزو لكوفيسيون. شنو الكوفيسيون بيتا؟ ولكن قبل ما ندوزو للكوفيسيون بيتا غادي نذكركم بالفونكسيون اللي كنا خدامين بها قبيله، اللي هي بي في تساوي لنا ار تي زائد بي. بطبيعة الحال بي كتكون كونستونت اولا ثابتة. الكوفيسيون بيتا اش كيساوي لنا؟ كوفيسيون بيتا كيساوي لنا واحد على بي ديرون بي على ديرون تي. في هاد الحالة في كتكون فيه كونستونت. اذا باش نحسبو لو كوفيسيون بيتا خصنا نلقاو الفونكسيون ديال بي. اذا بي اش كتساوي لنا؟ خصنا نتخلصو من هاد في، باش نتخلصو منها نقسمو عليها. اذا تولي عندنا ار تي على في زائد بي على في. وبالتالي باش نحسبو الكوفيسيون بيتا خصنا نديرو الديرون ديالها بارابور ا تي. اذا عطينا الديرون بي بارابور ا تي، يعني ديرون سور ديرون تي، في بطبيعة الحال كونستونت هي اش تعطينا؟ هي الديريفي ديال اش؟ ديال ار تي زائد بي، يعني داكشي كتساويه بي على في على في بطبيعة الحال بارابور ا تي. هادي بي عوضناها بالقيمة ديالها، يعني مدرناش شي حاجة اللي واحدة. اذا شنو تعطينا هنايا؟ قلنا بي كونستونت في كونستونت ما كاين فيها حتى شي تي، اذا غطير. علاش؟ اننا كنديريفيو بارابور تي، يعني تي هو الفاريابل، يعني تي هو المتغير في هاد الحالة. هنا ار تي سور في كاينه واحد تي هنا غديريفا ما غتبقاش، اذا غتبقى لنا شنو؟ ار سور في. اذا اش غيساوي لنا؟ ار على في. وبالتالي الكوفيسيون بيتا اش كيساوي لنا؟ واحد على بي ديرون بي على ديرون تي في. هادي اش غتساوي لنا؟ واحد على بي ار على في اللي هي ار على بي في. هذا هو لو كوفيسيون شنو؟ كوفيسيون بيتا. نشكركم على التتبع ديالكم، مع تحيات سلاسل النجاح. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.